صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الكريم. أحسنت كثيرا، طيب الله أنفاسك، جعلها إن شاء الله في ميزان الأعمال وفي ميزان الحسنات. أحبتي، الآن ندخل معكم إلى واحة الشعر الشعبي لنغرد في هذه الأمسية وفي هذا اليوم صباحا قد احتفلنا بولادة الإمام الحسين سلام الله عليه، وفي هذه الليلة نترقب جميعا ولادة هذا البطل الهمام الذي نحن الآن في رحابه. لذلك لنقف عند أم البنين ونقول: من يظل فوق الوجن دمعك يسيل، من يظل فوق الوجن دمعك يسيل، وعلى أحلامك ناح صوت النايحة، وقامت هموم الوقت ضدك تعيل، وقامت هموم الوقت ضدك تميل، وعسرت والشدة صارت جامحة، وضاقت بحلقك بعد كلمة دخيل، ضاقت بحلقك بعد كلمة دخيل، وصبحت بإذنك تصيح الصايحة، أنا دليك الدرب وأنا الدليل، وداعتك تلقى الشدايد طايحة، أنت بس دير الوجه يم الكفيل وأقرب اسم أم البنين الفاتحة. أدعو الآن إلى المنصة الشاعر حسن البركي من مدينة السماوة، حيوه بالصلاة على محمد وآل محمد. يا الله. السلام عليكم بعد السلام على العباس ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أيامكم وكل عام وأنتم بخير، وهنيئا لكم وأنتم تحيون هذه الذكرى في الجنة العباسية، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا وإياكم من الموالين الحقيقيين لهؤلاء العظام بحق محمد وآل محمد. سأبدأ ببطلة كربلاء عليها السلام زينب. زينب لازم يدفنونها هنا، زينب لازم يدفنونها هنا، ما لازم تروح الغير ديرة عراقية، لأن وطيك الإثبات زينب على الأقل كانت فقيرة وراحت لأن فقره هواي بالشام، باكر عقبه يحتاجون غيره. اشقد ترى الحوراء لازم تصعد النوق، المفروض زينب تصعد النوق، لأن قضت عمرها مو تحت فوق، وصعدت حتى خاف قدامها تدوس رملة مستحب قصة الجزيرة، صعدت حتى خاف قدامها تدوس رملة مستحب قصة الجزيرة، وخذوا زينب صدق واعذرهم بهاي، كانوا كلش بعازة أميرة، بجدم ناقتها ثر لحلوقهم ضال، بربك هتشهم شايف أسيرة، بجدم ناقتها ثر لحلوقهم ضال، بربك هتشهم شايف أسيرة، لكن تستشير الشمر مرات، زينب تستشير الشمر مرات، شلون تريد أذلك تستشيره، زينب تستشير الشمر مرات، شلون تريد أذلك تستشيره، حكيها تأثر بطعنات الحسين، بقصره استنقت الطعنة الكبيرة، يا هالأولى شت مهند صاح بنت الهامة صاحت لخيرة، يا هالأولى شت مهند صاح بنت الهامة. صاحت لخيرة يزيد قبالها بس شافته بعيد، كان تشوفه بالعين الصغيرة. يزيد قبالها بس شافته بعيد، كان تشوفه بالعين الصغيرة. وزينب نور، زينب نور شق دشداشة الليل، وكف دشداشته وظلت قصيرة. وذا قمر العشيرة يصير عباس، يا زينب شنو شمس العشيرة؟ إذا قمر العشيرة يصير عباس، يا زينب شنو شمس العشيرة؟ وإلى نفس العباس أملح سالفة، أملح سالفة عبد الله الحسين، أملح سالفة عبد الله الحسين، وتوذرت بالطف كلمة كلمة، أكبر كلمة طاحت بيها سرداب غميج وبي فكر ما حد يفهمه. كلمة عمامة كانت فوقها تعيش، بس طاحت وظل الشيب عمه. كلمة نحر، كلمة نحر تضحك ضحك شلال، نهاية شمس تجري وطف ترسمه. كلمة بلا رجل تدردغ عيون، تدرب سهم عج الخيل تعمه. كلمة عين، كلمة عين شالت جفن حساس، سد الباب لا ينباق حلمه. هالكلمات متمثلات بالراس، هالكلمات متمثلات بالراس، برقبة وجهه مشكولات ذمه. وحدة مسومر النور بدماها، وحدة مبللة ويابس هواها، وحدة بحجر بدة ومستحاها، وحدة بحجر بدة ومستحاها، وحدة بلا يشف تقول عباس، إذن محتاجة شف تقول عباس، بصفها الصوت ما قدرت تلزمه. وكلمة صغيرة كلش، كلمة صغيرة كلش طاحت هناه بطرق محبس واخذها المدري شو اسمه. كلمة صغيرة كلش طاحت هناه بطرق محبس واخذها المدري شو اسمه. او كم كلمة عرت بس لبست تراب، ولي ستر التراب هناك نعمة. بصراحة هناك بالطف على الحكي الصار مبخوت اللي يصير ترابه هدمه. وراح اشقد حكي بحوافر الخيل، راح اشقد حكي بحوافر الخيل، وتخيل حكي وينداف دمه. هنا وذرة ضوى، هنا وذرة ضوى من قلب الحسين، هنا طايح عتب من ابن الحسين، هنا باقي اثر بس اسمه الحسين، هنا باقي اثر بس اسمه الحسين. تطشر خرز سبحة ظهر الحسين، تطشر خرز سبحة ظهر الحسين، او خيط على النهر ياهو اللي يلضمه. والله الله الشاهد يعاين على الحسين، هاي السالفة لو هذا جسمه. رفعوا راسه وشقد طاحت اخلاق، او هو اخلاقه يعتر بيها جدمه. من جاعوا من تعبوا الطاهم قرصة اخلاق، من جاعوا الطاهم خبزة اخلاق، لكن ما كلوا من عدها ثلمه. ظنهم طاح لكن والله غشمه، والله رقابهم كسرها الحسين، هج تنوعوا له هو قمه. والله رقابهم كسرها الحسين، هج تنوعوا له هو قمه. هذا حسين، هذا حسين اذا ما اخذنا من اخلاق الحسين ترى واحدنا مثل المدري شو اسمه. هذا حسين اذا ما اخذنا من اخلاق الحسين ترى واحدنا مثل المدري شو اسمه. وانا من يمر علي عاشور احس عقلي، احس جسمي يتطشر قوه لمه، واشكل علطم من غير تعليه، واليلطم صدق مرات ذمه. ما لاطم عمر بس توجد اسباب، حسين بقلبه قاعد خاف لجمه. السلام عليكم.